شكرا كثير استاذ. ولا يهمك استاذ، هذا اقل من الواجب. الله يسلمك، عذبناك حبيبي. السلام عليكم. الله معك، شكرا. مرحبا استاذ سامي. هلا يا هلا. كيفك؟ امسك السيارة، السيارة موجودة هنيك. توصينا بشيء استاذي؟ سلامتك. الله يخلي لي اياك، تفضل. كنت كثير رح ازعل لو ما لقيتك. كنت رح ازعل اكثر لو ما اجيت. كنت متوقع تسألي عني. كنت عم بسأل عنك كل يوم بيوم. ما خطر ببالك تزوريني؟ مو بس خطر على بالي، أنا عملت كل جهدي كمان، بس بصراحة سحر وفؤاد ما خلوني، قال ما بدهم يعني يشوفك وأنت خلف القضبان. خلف القضبان؟ مسلسل هذا. يلا اطلع، حتضل عم تحاكيني من برا، سحر عم تستنانا بالبيت، خلصنا. يا عالسآلة، وليش لحتى ينطرونا يعني؟ يتركونا لحالنا. خلص طالما طلعت بريء معناتها قدامنا العمر كله. ليش كنتي شاكة بهذا الشيء؟ بصراحة؟ ايه طبعا بصراحة. مو قصة شك، بس أنا كنت متأكدة. متأكدة إنه أنا ممكن أقتل؟ no way، متأكدة من براءتك. بتعرفي؟ رح أجي دقني شغلة 5 دقايق وبعدين بنطلع دغري على البيت. okay. ما بأخرك. سلامتها ان شاء الله، عليها العافية. الله يسلمك. تفضل يسلمك. لا تروح، خليك خليك هون، بحبك، خليك لا تروح سعيد. شو طمني دكتور؟ والله انهيار عصبي ناجم عن صدمة شديدة، فبنصح انكم تنقلوها على المشفى، بدها مراقبة 48 ساعة، أنا أعطيتها أبرة بتنيمها تقريبا 8 ساعات، وهذا الدواء لازم تواظب عليه ضروري. طيب الله يسلم ايدك دكتور، تفضل. يا أهلا وسهلا. ما تأخذنا عذبناك. عليها العافية ولو. الله يعافيك. الله معك. يلا بالإذن، إن شاء الله عليها العافية يا رب. الله يعافيك، شكرا دكتور. مع البشر ولو. مع السلامة. شو أمي؟ طمنيني. والله وضعها مو منيح أبدا. طيب اتصلوا بجوزها أو بأبوها؟ ما عم نعرف رقم حدا، بعدين هي غميانة جوا. مرحبا، يعطيكم العافية. أهلين. شو؟ طيب ليكي، أنا رح أنزل جيب الدواء. هي؟ لا نادية، وين بدك تتركيني هون لحالي؟ الله يخليكي بعتي حدا وخليكي هون. طيب ماشي، هلا بشوف. انت شو عم تسوي هون؟ شلون فتي على البيت؟ مدامتك تعبت وفجأة غميت. شو؟ وينها؟ ليك بغرفتها جوا، جبنا لها الدكتور. هذا الدواء لازم تاخذه ضروري. خير؟ شو في؟ شو صاير؟ عزمتني على فنجان قهوة، فتت لعندها ما في 5 دقايق اجيت لامشي قام وقعت بالارض. الدكتور شو قال؟ ما بعرف، اعطاها ابره. ليش انت شو قلتي لها؟ ولا شيء. قصدي عني انا وانت. ابدا ما جبنا سيرة هالموضوع، بس واضح انها كانت تعبانة من قبل ما انزل لعندها. طيب طيب خلص، يسلموا ايديكي، فيك تروحي اذا بدك. بدي، بس ما عم تترك لي ايدي. عبير، عبير، قولي. عبير حبيبتي أنا جنبك. أنا بحب عبير، أنا جنبك. بدي سعيد. عبير. قوم عيد وينه؟ بدنا وين؟ عبير انت مو لحالك. ارجعوا لي. انت مو لحالك. ارجعوا لي يا ابني. امي. انت مو لحالك. علي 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 علي. سعيد.